هذيك المشكله نتاعنا الوعود الواهيه. الملعب هذاك عمري 5 سنين، هي دارنا في بوحسين الفوق، تعمل في كاس العالم junior عام 77. من بعد هذاك وقتاش غيروه؟ في 2004 زادوا ال gradin تاع الشنو، المعروف gradin الشنو. تو في كاس افريقيا، وقت تنظيم كاس افريقيا جاء، تو رجعونا نفس الحكايه، كل شهر شهرين وعود. كان ب 17 مليار الوعد هذا السابق، ما عنده قرابة عام باش ينظموه، تو ولا 30 مليار. لكن 30 مليار كلام، ما شفناش ناس مشات، ما شفناش دراسه، ما ثماش مناقصه، ما ثم حتى شيء. معناها كل مرة يكذبوا على الناس ويكذبوا على العباد ويكذبوا على جمهور نجم الساحلي ويقولوا لهم باش نعمل لكم استاد. يا ولدي محتاجين الاستاد، شنو نحبش يعملوا لنا استاد؟ الاعتمادات موجوده، تحركوا شويه. والله اخر معلومة عندي ان طلب العروض معناتها جاري توا. بقى الواحد ما ينجمش يحكم ويفصل معناتها الا ما يشوف المعلومة بالضبط من الولاية ومن البلديه، باش ينجم على الاقل ما نظلموش العباد، باش على الاقل نجم. هو ما نظلموش العباد، وعدونا قالوا راهو à partir من جونفي. في بالي اني طلب العروض تعدى، هذا الموجود فيه. في اكتوبر صار. 6 اكتوبر خرج. والله شوف، اني لحد الان ما نملكش المعلومه. ان شاء الله غدوه نهار الاثنين بحول الله نشوفوا المعلومة بالضبط، شنو اللي جرى بالضبط، شنو فما بالضبط، ونمدوا السادة المستمعين معناتها بالحقيقة والصورة كامله. الشنوه كيف تزاد؟ تزاد بمقاييس مختلفة تماما على كل ما هو موجود، أعلى من ال gradin normal القديم، ال اسمه ال virage اللي منه ومنه تقول دروج تنساو في بنيه، تنساو معناها عملوا الدروج ونساو ما كملوش. الوسع اللي موجود وراء الواحد وراء ال virage يبني استاد اخر. هاك البنية اللي حليلتها هذيك اللي فيها l'enceinte وفيها كذا، واللي يقولوا احنا معناها vraiment كيف تراها التلفزة من بعيد هكا وتزومي عليها تقول تلفزه اوه من الاستاد من اللعبه. وخي الفجعه كيف يعمل zoom arrière ويورينا صوره. وخي يهديكم ربي، يهديكم ربي، يصلح حالكم، احترموا على الاقل الضيقه نتاعنا. يعني اليوم الخميس اذا المسؤولين يسمعوا فيا يناديوا المعنيين بالستاد نهار الجمعه، يجلسوا معاهم ويباشروا نهار الاثنين، نهار الاثنين مش الثلاثة ولا الأربعة، ويزيونا من سوف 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 سوف. راهو التسويف قضاء على برشا أحلام تاع الشباب التونسي.